لا مؤاخذة. نهار اسود. لا مؤاخذة. حصل خير. دي باينها هتبقى رحلة سنجاري على الآخر. لا مؤاخذة، انت بتغيري؟ حضرتك عايز حاجة؟ بيني وبينك حضرتك، أنا أول مرة أركب طيارة، فكنت بدور على السواق عايز أقعد جنبيه. ايه ده، انت حضرتك عارف كابتن حسام؟ العميد؟ هو اللي بيسوق بينا هنا؟ عميد؟ لا حضرتك ده كابتن طيار مدني. هو اعتزل؟ أنا كنت عارف إنه بيدرب سموحة باين. طب اتفضل مكانك حضرتك، وبص حط حاجتك هنا. تعالى. ماشي. عنك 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 على السولة. اوبا. اتفضل. ماشي. النبي عسل. يعني النصيب بقى. نصيبنا. هو انت رايحة السعودية برضك؟ عمرة ان شاء الله؟ لا. انا قلت كده برضه، والنبي قلت كده. لو سمحتي. نعم. شوفي الاستاذ. ايه ما قاعد شوفي الاستاذ ماله الاستاذ؟ حضرتك ممكن تذكرتك؟ هو حضرتك مين؟ الروم سيركس؟ مضيف طيران. ماشي اذا كان كده ماشي، اصل مش اي حد معدي يقول لي هات التذكره اقوم مديها له. طب لو سمحت. انت مفكراني يعني راكب سفلقه؟ انا دافع. ماشي. قاطع تذكره. لا ده فيرست كلاس، انت مكانك في الايكونومي ورا. هو ايكونومي يعني ورا؟ وانا ما كنتش عارف. لا مؤاخذة. اتفضل. لا مؤاخذة. اتفضل. طب اسبقيني حضرتك. انا لسه هجيب الساند باج بتاعتي. طب ماشي. اتفضل. عسل. انت ايكونومي؟ استغفر الله العظيم. طب ما تيجي في الايكونومي. هو احنا طرنا؟ لا لسه. هو انت اوكراني؟ يا عم اوكراني ايه، انا مصري. صباح الفل يا ابو خال. حبيبي. هو حضرتك جاسوس؟ يا عم جاسوس ايه، انت هتودينا في داهيه. بس يعني لا مؤاخذة، يعني مش منطقي كده، متناقض. يعني شعرك اصفر وبديل حصان وفي نفس الوقت بتتكلم مصري. يا عم ما انت برتقاني وشعرك مفلفل وبتتكلم مصري. تصدق معاك حق. طرد حضرات السادة والضيوف، سوف نعرض على حضراتكم الآن بعض المعلومات التي تخص سلامتكم على متن هذه الطائرة. أثناء الإقلاع والهبوط يجب وضع حقائب اليد وامتعتكم الشخصية في الأرفف العلوية أنا حطيتها فوق المخصصة لذلك أو أسفل المقعد الذي أمامكم. يجب أن تكون جميع المخارج والممرات خالية من جميع العواقب. يرجى غلق جميع التليفونات المحمولة أثناء الواد ده تليفونه مفتوح. يا عم ما أنا كنت بقفله. التدخين ممنوع طوال الرحلة، كما أن جميع دورات المياه مجهزة بأجهزة لكشف الدخان. حرصا على عشان اللي مفكرها سايبه وهيصيع ويروح يسجر في الحمام. لا احنا عندنا احدث اجهزه وهنلقط مفاجئ في ضغط الهواء داخل الطائرة، فسوف يفتح من أعلى مكانا صغير يتدلى منه قناع أكسجين. إذا القناع دي اللي هي زي الميكي ماوس والحاجات بتاعت عيد الميلاد. البتاع اللي في ايديها كمامة هيرموا علينا زباله. تستخدم في حالة اكمل لنا قاطعين الايكونومي، يعني هترموا علينا زباله. وبابات المؤخر والناس اللي قطعوا كلاس هترموا عليهم ورد وكناع الدهب. في حالة السقوط في الماء طوق النجاة موجود أسفل المقعد. احنا مش كنا وقعنا في اليابس، ايه اللي جاب الماء؟ انت ما بتعرفش تعوم ولا ايه؟ ما بعرفش اعوم. انت بتعرف؟ يبقى شد لي معاك. طريق سدادات حمراء يستكمل ملء الثوب بالفم إذا لازم الأمر. شكرا لحسن استماعكم، نتمنى لكم رحلة سعيدة. بقول لك يا جميل، والنبي عايز البتاع ده. لا حضرتك عندك تحت المقعد. لا ما انا هقع بقى بالطياره، هقعد انزل تحت المقعد وانفخ واشد والباشا ده يقوم خاطفها مني بعد ما اعملها. لا خالص، لا في كل واحد عنده حاجه. ما بص انا مش ضمني، انت ممكن تطلعي زي بتاع الربابه، هي اللي بتاعته بس اللي شغاله. لا كله شغال. لا ادي دي.
يسعد مساكي. اهلا وسهلا. حضرتك تحب تشرب حاجه؟ لو في حبة عرق سوس ساقعين يبقى رضا. لا للاسف مفيش. طب في دوم؟ لا برضو مفيش. ولا بندق؟ بندق مكسرات؟ لا، بندق اللي هو بالانجليزي سحلب. ما اصل احنا في القهاوي الشعبيه بنحب نقول الحاجه مش وش، عشان العيال بتوع مدارس اللغات والاجانب يتوهموا بينا. يعني مثلا القهوه الساده بنقول عليها سكتو. واحد عاوز شيشه يقول عليها تفاحه. واحد عاوز شويه كركريه يقول عليه عايز عناب. واخد بالك؟ طب انتوا عندكم ايه هنا؟ شاي، قهوه، عصير. بس لا يا ماما، لا، لازم تطوروا من نفسكم. يعني لو حطيتوا هنا واحد مثلا بتاع غزل بنات هيدورها، هتجيب رزقها. وفي ناس بتحب تحدق، ممكن تجيبوا لهم هنا واحد بتاع سمين. واخده بالك؟ والناس اللي بتجيلها حماو، الراجل ممكن يعمل لهم مثلا جبنه براميل وقرن فلفل مشطشط، يعني يحشي ويبيع. والحته ده اهي ممكن تجيبوا مثلا مراجيح للاطفال، يبقى قسم للاطفال. انتوا عندكم حمام هنا؟ اوراق. ماشي يا عسل، خدي عشان وقفتك الحلوه دي. ايه ده حضرتك؟ يا بنت ده رزق وجاي لك، ما تقطعيش. خدي يا بنت فقريه. يلا براحتك. حمام. ليه بيكتبوا بالانجليزي؟ نهار اسود، ايه اللي انت بتعمله ده يا مجنون؟ هتموتنا يا عم بابا